اليوم اني بأحد درابين بغداد القديمة. اكو مرة تبيع تمن ومرق. اكو مرة فقيرة هنا هي ام شوقي. ام شوقي قصتها طلعت على الشرقية وحكت وناشدت اكثر من مرة. التمن ومرق تبيعه ب1000 دينار بس. تعالوا وياي خلينا ننزل وجبات. ايش عندها؟ عندها اسود ويابسة. راح ننزل وجبة وراح نذوق الاكل مالتها ونجرب الطعم انا وياكم يم ام شوقي. باعوا حبايب قلبي، هاي الترتيب مالتنا الوجبة، وهذا هو المكان والازقة اللي صايرة بسوق الغزل. اول ما تجون تاخذون هاي الصينية، هاي الاسود، وتاخذون التمن وهاي اليابسة، وكل هذا اللي قدامكم هو ب1000 دينار بس. واكيد درابين بغداد القديمة ويا هذا الغداء هو احلى حياة واحلى شيء تعيشه. هاي القعدة بسيطة، هاي كلها ب1000. تعالوا وياكم، انا وياكم خلي نذوق الطعم. هاي الاسود، والله الطعم كانه قاعد انت بالبيت جاي تاكل. ام شوقي ام نفسية طيبه. ولقيت العائلة البسيطة هنا هم منزلين من ام شوقي. كل هذا ب1000، تمن والمرق، الزلاطه هم وياها. عنوان ام شوقي راح يكون سوق الغزل، جامع الخلفاء. هاي الدربونه تدخل بيها، قبالك راح تصير ام شوقي. انا حمود جمهوريه، ولا تنسون تتابعونا. حياكم الله.